السلام عليكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وين ما كنتوا تشوفوا في هذا الفيديو. انا اليوم على بالي راكم تشوفوا هنا خروطه جلوطه. جيتكم افيك اون نوفيل فيديو. باه حتى فيديو درناها كيف بعدنا على لو كوتي تاع الطياب ايتو. حبيت نهضر لكم على لي برودوي اللي انا نوتيليزيهم بور لو فيزاج اي بور لو كور. دونك نهضر لكم على لا روتين تاعي، روتيني الاسبوعي. دي فوا نديرها مره في الشهر. هاد لا روتين اللي حنهضر لكم عليهم مره لا بليبار دو طون نديرها مره في السمانه. دونك نبداو قبل بالروتين تاع الجسم ومن بعد نروحوا للروتين تاع الوجه. هنا انا اون فوا بار سيمين، اون فوا في 15 جور، ماشي شاك سيمين. لا بليبار دو طون هذا نديرو اون فوا في 15 جور. هذا سي ان غوماج بور لو كور. دونك تاع كاليدير مش نهضر عليه، سي ان تري بون غوماج. ينحي كاع الخلايا الميته اللي يكونوا في البشره. منهم ريماركيت كاين بزاف بنات يشتكوا من جلد الوزه، اذا تعرفوه سي لي بوال انكارني، هذاك الشعر اللي يجي ما يحبش يخرج من الجلده، لو يدير نقاط كحوله هكذايا. هي هذيك السبه تاعها لابو كي تكون ميته ما تخليش الشعره تخرج من الجلده. سي بور سا دونك هذا لي ايديال بور لابو اللي عندها لي بوال انكارني، جلد الوزه. نستعملوه مره في 15 جور. نقوميو به لابو تاعنا هكذايا دي موفمون سيركولير، ندوروه هكذايا في كامل الجسم تاعنا ولا وين يكونوا عندنا دي بوال انكارني. وترماركي بلا ديفيرونس تاع لابو تاعكم كي تستعملوه. هذا نورمالمون يكون 50,000 55,000 واقفه نشريه. سينو لي ما تقدرش تشري هذايا كاين هذا تاني. هذا راهو ينباع في المحلات، صابون بلدي، صابون البلدي تاع المروك، سينو صابون الجزائر ثاني لي بيان. هذا طريقه الاستعمال تاعو كيفاش ديريه في الكور كومبلي، طلسيه ومن بعد تريحي به 5 ا 10 مينوت، تخليه يرياجي ومن بعد تحكمي الكاسه. بون بيان سور تشليه كامل، تحكمي الكاسه تجوزيها ورديري بالخبر واش يخرج. ابخي ما كملنا هنايا مع لي غوماج، اسمع ابخي ما نديرو كي ندخلو للحمام نديرو ان غوماج. مور الغوماج اوتوماتيكمون اون فا يوتيليزي ان جيل دوش اللي تحب تغسل بيان سور بالصابون تغسل. هي دو مومون كي نكونو نقينا لو كور تاعنا بيان واسمو ان جيل دوش يكفي، باسكو حاجاكم لابو مارت كامل الوسخ هذا كامل يكون تنحى بالغوماج ولا بالكاسه. دونك نروحو للجيل دوش. كاين جيل دوش هذا كامل لا بليبار كامل يقدروا يشروه، يدير نورمالمون 10,000، ما بين 10,000 حتى ل 12,000. انا نستعمل هذا هايلك داير هذا خلاصت هايل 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 وعلى بالي بلي كامل تعرفوه. هاوليك سينو اللي تقدر بيان سور كاين هدايا كوتيج. انا شاف عندي بليزيور هنايا زاغون، بليزيور زاغون، كاين تاع كراميل، كاين تاع شوكولا، كاين بامال. هذه لا بتيت بوتاي دير 30,000 30,000. هذا تاني عنده واحد الريحه وحدها. ان تو لي كا تقدروا تروحوا عند لي ماغازان دو كوسميتيك تشموا شوفوا اللي يعجبكم. اون بليس دو سا ما نقولكمش ريحته تقعد مي هذيك الساعه زوج سوايع ابري لا دوش مضمونه تقعد لكم. بعد هنا ابري ما نكملوا من الاستحمام وكلش نروحوا للمرطب. عندنا هي دو بريفيرونس مور ما نديرو ان غوماج نرطبوا لو كور تاعنا. علاش؟ باش نعاونوا بون لابو تقعد رطيبه. كي لابو تقعد لنا رطبه ما باليش تتنفس، ما ديرناش هذوك القشور، ما تنشفلناش، ما كاين با مال دو برودوي. انا شاك فوا نوريكم بزاف لي برودوي مي سافي با دير تروحوا تستعملوهم كامل على ضربه. نتوما شوفوا واحد فيهم، انا نعطيكم من رخيص للغالي وانتوما شوفوا واحد فيهم وتقدروا تستعملوه. كاين هذه لا بليبار كامل تاني فيكم يعرفوها، ديك سيريل هايليك الجفاف الجلدي والحروق السطحيه. صافي با دير الحروق يسمى كي نتحرقوا،
مي لابو تاعنا كي تنشف جونغ تولي تبان محروقه. دونك هذه الي ايديال اللي عندهم لابو سيش تاع لو كور. وكاين ميم اللي يستعملوها لو فيزاج. هايليك. سينو عندنا المرطبات اللي تجي فيهم ريحه بارفومي، سي دي لوسيون بارفومي. عندنا هذه، عندنا هذا، وعندنا هذا. كما قلت لكم انا دائما نخير لكم من الرخيص للغالي. بون عندنا هدايا جونسون، زيت جونسون هايل. انا جاي خلصت لي هنايا قرعه، زدت شريت قرعه واحده اخرى. مد فيه ريحه تاع لافوند، ريحه هايله. وهايلك زيت مي بصح ينشف. حاجه اللي مليحه فيه سي كي ديروه تقعدوا تماسيو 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 هكايا، ما تقعدش لابو تاعكم مزيته. هايلك تنشف، هو زيت وينشف بالخف. تما ما نقعدوش ملبقين كي نستعملوه. ويريح اون بليس دو سا. فيه هذا لو فيولي يريح ريحه لا لافوند هايله الريحه تاعو. وكاين لونشونتور بيان سور، شكون اللي ما يعرفش لونشونتور؟ سورتو هذا لو روج عنده واحد الريحه اكسيبسيونيل. دي فوا ما نكتبش عليكم بلا ما نحط ان بارفان نوتيليزي جوست هذا في كامل لو كور تاعي. والله شاك فوا وحده تكون قاعده قدامي ولا تسقسيني تقول لي واش من الريحه راكي دايره، الوغ كو هو لو لي هدايا. عندك ريحته هايله. هذا تاني ينشف كي نستعملوه ينشف، بصح يخلي لنا واحد الريحه هايله. هنا ديزولي البنات جيتي اوبليجي نكوبي باسكو المقطع اللي هدرت عليه على هادوك لي لوسيون بارفومي كيما لونشونتور وكلش، كي هدرت على هذه شفت روحي بلي كنت مبان من هاد لا بارتي بريونت، تسمى جيتي اوبليجي نعاود هاد المقطع. دونك كيما قلت لكم كاين هاديه هايليك دقيقه برك دوك تبان لكم، فيكتوريا سيكريت بارتي كيس. هذه واش نحكي لكم واش نقول لكم عليها فريمون. هاد لا لوسيون بارفومي اللي راهي رايحه تجهز ولا ما باليش انايا ولا مزوجه وراهي تحوس على اون لوسيون بارفومي، هي الصح غاليه، بصح هاد لو فلاكون يشد لكم اون ايترنيتي. كيما انا راهو عندي صافي اون اني، صافي عام ونستعملهم. ماشي تقولوا ما نستعملوش، بون نستعملو اونطر هذا ولونشونتور، مي بصح نستعملو نورمال ماشي شاك سيمين، مي كوميم راهي فيها مازال فيها راهو باقي فيها اللي راهي تجهز. هذه وقطع هذه بلوس لونشونتور نكونسييكم عليها فيفمون باسكو عندها واحد الريحه سورتو هذه بارتي كيس. وكاينه واحده اخرى عفسه ميد نايت تجي فيولي، هادو ما وحدهم ما تندموش عليهم. راني على بالي راح تعاودوا تقولوا لي وتكتبوا لي ان شاء الله اون كومونتير. يعطيك الصحه منا باسكو هذه وحدها اللي حبت ما باليش ما خلو ليسونسيال روحوا وشموهم. انا ان تولي شريتها من عند لا بوتيك اللي يعرفوها ريحانه مشراقه، باسكو شفتهم ديجا عند كوسما بنت وشفتهم عند جيمي، بصح ما يعطولكش لا بوسيبيليتي تشمي. باغ كونطخ كي رحت عند ريحانه داير دي تيستور تشمي كيما تحبي ومن بعد تشوازي لو برودوي تقولي له فوالا عطيني هذه ولا عطيني هذه. باغ كونطخ عند كوسما بنت وجيمي والاخرين ما يمدولكش لا بوسيبيليتي باش تشمي لو برودوي. دونك انا شميت هذه، جو مو سوفيان ديت هذه وديت لا فيولي. لا فيولي عفسه كيما قلت لكم ميد نايت. هادو هايلين ما تندموش كامل عليهم. هايليك هنا نورمالمون نكونوا كملنا مع لا بارتي تاع روتين الجسم، ونكونوا لحقنا تاني لافين تاع لا فيديو تاعنا تاع اليوم. كوم دابيتود نتمنى يا رب يكون عجبكم هذا لو نوفو سيستيم تاع نهضروا شويه على الطبخ، شويه على مواد التجميل والكوسميتيك، اشاك فوا نديروا حاجه جديده. اذا عجبتكم هذه الطريقه وعجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش تدعموني بان جيم، تابونيو في لاشين يوتيوب تاعي هكذا باش يلحقكم كل جديد، ولا كوميونيتي تاعنا تاني تزيد تكبر ان شاء الله.
دونك ما بقى لي غير نقول لكم استنوني في الجزء الثاني تاع روتين الوجه. بقاو على خير، تهلاو في روحكم، الى فيديو لاحق ان شاء الله، وباي باي.